Coucou les filles, j'espère que vous allez bien وكلشي مزيان. Alors اليوم غادي نديرو ان ديسير، غادي ندير لكم ان ديسير سي ان تيراميسو بلي فرامبواز. كيف ما كتشوفوا انا خديت دي فرامبواز، خديت دو باركيت دو فرامبواز. نتوما شوفوا، يا اما بغيتو ديروا دي فرامبواز، كاين اللي مكيعجبوش فرامبواز يمكن يدير بلي فريز ولا يدير ان ميلونج دو فريز اي فرامبواز ولا بون انا سا شونج ان بو من الشوكولا وداكشي اللي تيراميسو اللي كنعرفو كلاسيك. قلت ندير هذا بلي فروي. الوغ اول حاجه غادي نحتاجوها في هذا لو تيراميسو هما لي بودواغ، هاد الحاجه الرئيسيه. بون انا خديت هاد لي بودواغ كلاسيك اللي خديت. بون انا خديت واحد دو ساشي بحال هكاك. ابري غادي نحتاجو 4 البيضات، نحتاجو البيض والصفر البيض، وغادي نحتاجو لا ماسكاربون، و اوسي غنحتاجو ان جو دو. انا خديت هاد لو جو ديال لي فرامبواز، بون هذا كان عندي ديال سهيل هو اللي لقيت عندي ديال لي فروي روج. و بون على حساب شوفوا نتوما ديك الساعات فاش بغيتو تفزقوا لي بودواغ ديالكم. يلا نبداو. لا بروميير ايتاب ديالنا هما غناخذوا لي بودواغ. كيف ما كتشوفوا خديت لو جو ديالي درتو في ان ريسيبيون و جو ترامبي هذوك لي بودواغ في لو جو. باغ كونطخ انا كيما كتشوفوا هما راه بداو كيهبطوا باسكو شربوا ليا لو جو، حيت خديتهم بزاف على ما جبت لو بلا ديالي. ما خصكمش تخليوهم بزاف، اون فوا تحطوا لي بودواغ في لو جو خصكم تهزوهم، باسكو انا بون زربت شويه ما كانتش عليا نبدا بهم هما الاولين على ما نجبد لو بلا ديالي. بون سي با غراف، كيما كتشوفوا ديجا مابقاش عندي لو جو، يعني جيتي اوبليجي انا نزيد ان جو ان اوتر جو، مي واخا هكاك لو غو ما بانش. alors كيف ما شفتوا جي ترومبي لي بودواغ ديالي في لو جو، درتهم في لو بلا ستفتو. الوغ دابا غادي ندوزو لا دوزيام ايتاب اللي مهمه بزاف. كيف ما كتشوفوا في هاد لا دوزيام ايتاب اول حاجه كنفرقوا الصفر مع البيض. البيض غنديرو هنايا غادي نخدموه من بعد، وغادي نبدا بالصفر ديال البيض، الصفر ديال البيض اللي غادي نخدمو دابا. كيف ما كتشوفوا كنخلطو مزيان بحال هكا. ابري من غير ما كيتجمع ليا شويه الصفر ديال البيض كنزيد عليه لا ماسكاربون 250 غرام ديال لا ماسكاربون. الوغ غادي نزيد على هادوك 4 ديال صفر البيضات 250 غرام ديال لا ماسكاربون، وغادي نديرهم دو كوتي ونخليهم يطربوا مزيان. و ابري غادي نوريكم لا كريم اللي غادي لو ريزولطا اللي دابا غادي ندوزو لا ترويزيام ايتاب اللي سهله بزاف. الوغ فهاد لا ترويزيام ايتاب كنحتاجو 40 غرام ديال سنيده. راه قلت لكم انا في الاول نسيت ما عبرتهاش، دوكو دابا كنعبر 40 غرام ديال سنيده. الوغ هاد السنيده غنحتاجوها باش نطلع البلون دو نيج. غنحتاجها مع هاد البيض ديال البيض اللي خليت قبيله كيف ما كتشوفوا. دابا غادي نوريكم لا كريم ديالي ديال الصفر د البيض مع لا ماسكاربون كتجي بحال هكا. بون انا درتها في لو روبو، كوم خدمت بزاف د الحوايج اون ميم طون باسكو ما كانش عندي الوقت، دوكو خليت هذاك يتخدم ونزت كنخدم حاجه اخرى. فوالا، وهذا هو السكر كلاصي اللي غادي نديرو مع لو بلون دو نيج. كيف ما كتشوفوا ها هو كيشتو دابا ساليتو. بون انا زربت شويه في لا فيديو وريتكم. بون هذا سي تري فاسيل، كتبقاو تطربوا البيض و او ميم طون كتزيدوا سنيده وانتما كتطربوا كل ما كتشوفوه كيطلع كل ما كتزيدوا سنيده حتى كتولي لنا لو ريزولطا بحال هكا. كيف ما شفتوا دابا هذا الصفر د البيض ديالي اللي كنت درتو مع لا ماسكاربون دابا شويه باين مزيان. فوالا كيجي بحال هكا. غادي ناخذ دابا هذا البيض ديال البيض اللي كنت طلعته مع سنيده، غادي نخلطو مع هذاك لو جون دوف ولا ماسكاربون. ومنين تكونوا كتخلطوا خصكم البنات ديروا فريمون اتونسيون تخلطوهم غير بشويه باش ما يتهرس لكمش داك البيض البيض ويعطيوكم كريم وحده. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا لا كريم ديالي واجده، فيها البيض صفر د البيض ماسكاربون وسنيده كتجي بحال هكا. مي بتيت فرامبواز حتى هما غسلتهم ها هما واجدين. الوغ دابا لي بودواغ ديالي اوسي اللي كو جي ترومبي في الفروي ديال لي فروي روج بلس لو فروي ديال المانغ حتى هما جاو واجدين. فرانشمون بالنسبه لو جو سا نا با دامبورطون باسكو ابري كون جي غوتي كنت خايفه انني نحس بداك لو غو ديال لا مانغ، مي نون با دو تو. يعني يمكن لكم ديروا اي جو عندكم في الدار سا نا با دامبورطونس. alors la crème ديالي كما شفتوا je l'ai bien étalée sur les côtés. حاولوا انكم تغطيو الجنيبات مزيان. après كتاخذوا لي فرامبواز. alors بالنسبه لا بروميير كوش سي با غراف، انا كما كتشوفوا فرتتهم بحال هكا، حاولت انني نحطهم دو بارتو حطيت كو دي بتي مورسو
باش ما بغيتش نحط حبه حبه حبه، سينو غادي تحسوا بها هكاك بورما ما غاديش تجي زوينه. ابري كنعاود نزيد اون دوزيام كوش ديال لي بودوار اللي كو جي ترومبي اوسي في ان جو ديال لا مانغ. و اوسي كنعاود ابري نزيد اون دوزيام كوش ديال لا كريم ديالي فوق لي بودوار، كنزيدها بحال هكا كيف ما كتشوفوا. وكيف ما قلت لكم حاولوا انكم تغطيو الجنيبات مزيان مزيان باش ما يبقاوش باينين لي بودوار. انا راه كيبان لي واحد الشنب باقي لهيه، ça me stresse. وابري لا ديرنيير كوش ديال لي فرومبواز، يمكن لكم تزوقوا كيف ما بغيتوا لو بلا ديالكم، لو ديسير ديالكم بلوتو. غادي نوريكم انا كيف زوقته. هلا الديسير ديالي يلاه جبتو من الثلاجه. خصكم تخليوه ملي كتساليو الزواق وداكشي كتدخلوه للثلاجه واحد 4 اور مينيموم على ما كيشد راسو مزيان. وابري كتخرجوه. جيسبر الناس هاد لو ديسير يكون عجبكم وانكم غادي تجربوه باسكو il est facile ou بنين en même temps. Voilà, n'oubliez pas de me laisser des likes et vos avis dans les commentaires. وكنقول لكم à très bientôt et je vous fais plein de bisous.